وياكم بتحدي جديد. اليوم التحدي، اليوم اكلة شنو؟ شاورما. طبعا عندنا نوعين من الشاورما، عندنا اللحم وعندنا الدجاج. نعم، يعني قسمنا هنا شيء وشي، راح نسوي شيء مشكل. وطبعا شو اسمه؟ طبعا شو اسمه؟ هنا عندي ست صمونات بابا 11، راح اسوي منو راح يتعاقب. نكمل التحدي ونشوف اللي ينسحب واللي يخسر عليه عقوبة. طبعا العقوبة مو هينة، يعني العقوبة اختار انا. الميوس انا اختار اياه وهي تختار لي عقوبة. نبلش بشاورما اللحم. اللحم. اللحم طبعا شاورما تركية، يعني بما انه احنا بتركيا. يعني تركي. تركيا، وهاي السلطات وهاي الشغلات راح نشكلها. طبعا شكلها شنو يشيل. احط لها؟ شنو احط لها؟ طماطم. بسم الله، واطيب شوي هيجي. طبعا الصاص وياها عشق، الصاص ويا القص فشي روعة. طبعا الصاص عراقي. كاتشب المعراقي. كاتشب المعراقي. لا، بس الصاص. بسم الله، طبعا انا راح ابلش، راح احط لي شوية ولو هذا حاطه واحد، اثنين، ثلاثة. ما عندنا finger هنا، finger. يلا. يريد يشكل ال finger اختياري، يعني تريد تاكلين تريد ما تاكلين كيفك، يعني ما داخل بالشو اسمه. wow، دخلت في التحدي. انا بعد انتهيت. Wow، حلو طعمه جميل. شنو الطعم؟ طبعا لا. وش الثوم؟ ثوم يحرق الثوم. لأن هي دهن هواية، فتتحمص وهاي تصير طيبة. بابا، من هذا القص شلون يصنعون؟ من يجيبون لحم يجي يشرحوه شلون؟ هذا القص قص اللحم، هاي يسوون شرائح لحم. يعني مثلا يعني شلون تقولين، لحم شرح ويقطعوه شرائح ويخلوه بتخميره قبل بيوم. الدجاج نفسه؟ والدجاج قطعة الصدر هم يقطعوه ويخلوه قبل بيوم. أنا قصدك اللحم مو يجيبون شرحة بس يقصوه خفيف. شاطرة شاطرة. بس يخمروها حتى شنو تاخذ طعم التخميره، يصير طعم. ترى ما اكل بوزيز، اخاف اشبع. طبعا انا بابا صمونة محسوبة لو بعد احنا اصلا مو قاعد نسوي نحسب، شو ادري انا ايش قد اكلتي؟ تاكل لحمة تقومي؟ يعني هاي ما محسوبة، هذا بقية. اي هاي ما قطف تعتبر، يعني شعب صمونة ما تنحسب. هسه راح اجرب دجاج. الشطة. بابا. حار. لا خاف شو اسمه. احط لك شو اسمه؟ تقريبا انت قولي بس، يعني ايش قد احط لك انت قولي كافي. تمام. الحين صمونة زين. لا بقى شوية بس. طبعا راح اكلها لوحدها، راح اجرب بس راح احط لها بصل لانه طيبة، شو حبيتها كتير. طعمها وحدك؟ انا راح احط ولا شيء؟ لا احس بشعور مو طبيعي، ابغى رايحة بحليب. شنو الطعام؟ شنو الطعام؟ بابا شنو الطعام؟ اول مرة يجربون. ترى خبزي، لا تقولون بالتعليقات غشي، ترى خبزي بابا هذا بابا شو. طبعا يعني بما انه هذا قص تركي، طبعا القص التركي طيب، يعني طيب، يعني انا اشهد هذا يعني قص طيب، بس القص العراقي لا يعلى عليه. يعني القص العراقي شيء فاخر، يعني ما اعتقد اكو واحد يضبطه بقد ما يعني المطاعم العراقية تسويه، يعني شيء راقي. القص العراقي اشهد. بابا تتذكر من جبت لي هاي هيجي الاتراك هيجي عجوبين نفس الكباب، وقتها طبعا لعبة نفسي ما شلون يرجعوا الاتراك غداهم عشان رأيكم من هذا. هذا طبعا اللي تحكي عليه يسموه كفتة نية المصري، هنا يسموه دوروم. هذا شو يسموه؟ برغل. هو برغل، برغل ولحم وهيك يخبطوه، ما اعرف يعني هيك يسوي خبطه. طبعا ضغطت يلعن النفس الحمد لله. طيب مو يعطيك العافية. ايه بس شو اسمه الصلصه اطيب من عندك، يعني الصلصه اتوقع نفس الكاتشب. اللحم انطيه طبعا 10 من 10، والدجاج انطيه نسبة 8 9 8 8 من 10. هاي الدجاج اللحم نفسه حب الدجاج بس مو ب8، انا ب9. الدجاج 9 من 10 وهذا 10 من 10، لأنه أحسه طيب. تحسينه طيب؟ هو طيب. طبعا أني مدي بابا أجرب هذا الأندومي الكوري، بس ما يبيعونه هنا. يبيعون المترو. تسوي بيه؟ راح نسوي حلقة إن شاء الله، بس نسوي حلقة إن شاء الله بس أكلات بحرية و شو اسمه؟ أندومي. واندومي شو اسمه؟ يسمونه اندومي؟ نودلز. لا حار. هو يسموه نودلز يعني. طبعا شو اسمه، اقول لكم شيء، اني يعني من تعرفون الجهال يعني من ياكلون كومة، الجهال بساعتين تسد نفسهم وما ياكلون. معدتهم صغيرة. ايه، مو نفس الكبار ياكلون عادي، حتى لو شبعانين عادي يطوفون عادي. الكبار ما ادري شلون يتحملون. طبعا سويت هنا مثرم مال كلينكس، الصوص وهذا كله. زيتون، خلاك بعد خيارة، الخيار صاير فد شي. اوه لا تقولون، لا تكتبون بالتعليقات قلت لكم. okay. بما انه ميوس اليوم هواية صرفت دموع وبكت، ما راح اعاقبها اليوم، راح انسحب، خليها تعاقبني. الله الله. ميوسة راح اخليها هي تعاقبني اليوم، راح اشوف شنو العقوبة راح اسويها، ما اعرف الله اعلم. اتمنى طبعا تشاركوني بالتعليقات، اتمنى تشاركوني بالتعليقات، يعني تكتبون مثلا شنو نوع التحدي اللي تريدوه، شنو العقوبة. اتمنى حتى تصير لنا دافع نقدم لكم، طبعا نقدم لكم تحديات حلوة، يعني انتم تستمتعون بمشاهدتها. اتمنى. وهسه نروح نشيل السفرة ونرجع لكم. طبعا رجعنا لكم للعقوبة، العقوبة هذا ماي، جبت ماي بارد. هاي انا اليوم نسيت امي يمسك لها ان شاء الله. طبعا بابا انزع الساعة. يا رب سترك، حتى ما ينسى لما تلغت بابا تمشي. بابا حتى لا تقول ميوسة وخطية. بابا لازم اكمل هذا كله. بس شو اسوي؟ نعم. ها؟ تشوفون ميوسة شو قاعد اسوي؟ بابا اذا لازم اكمله كله، اذا ما وقع عليك هي. انا ما شرحت لي ميوسة طبعا. وطبعا شو اسمه، بابا لا تحط رجلك على هاي، لا تحط رجليك على وين ودي العب؟ خلاص بعد. يلا كذي هسه راح نبلش. ايدي عادي كبيرة. عادي عادي. يلا. عادي رجع راسي شلون؟ ورجع ورا راسك. ورا راسك. جاهز؟ راسي يقول. ها؟ تنقلب نفسي. الطاسة توقع علي. نجرب. زين. لا ماشي ماشي. يعني يخلص المية ما هي بعد. ايه انا ما وقعت هي. يلا. بللتني خرب الدماغ وبعد. بللتيني بعد الطاسة ما وقعت. اوه ايش ربي يسش. انا ما علي، حتى انا قاعد. شوي شوي ما يمسك قاعد ينقع. طبعا هاي المي من يخلص هاي خلاص وقت العقوبة ينتهي. ما ترى تتحرك، اذا تتحرك يوقع. شو كيفك؟ ربي يسك. راح شوي شوي. شوي شوي يمسك. عشان هذا ابغى ما انا عندي العقوبة. وكان انسحبت لي خطيه. وش كيفك؟ وش حب؟ ايش؟ صوت فيه هذا ساعة هيك تعيتها؟ بعد ما بالقاع. فتني انا بعبالي. هسه وصلنا لنهاية الفيديو. اللايك والاشتراك في القناة.